عسلامة، مرحبا بكم في تيك نيوز. نتقابلوا كيف العادة باش نعملوا فيديو التليفون. المرة مش نعملوا فيديو تيست، مي باش نعملوا فيديو روتور اكسبيريونس. اليوم نسكر العام اتيليزاسيون في السامسونج جالاكسي اس 7 ايدج. حبيت نبارتاجي معكم الاكسبيريونس نتاعي مع التليفون هذايا، باش نحكيو على لي بوين بوزيتيف نتاعو اي لي بوين نيجاتيف نتاعو. نبداو بلي بوين بوزيتيف. اقوى حاجه عجبتني في التليفون هذايا هي لاباري فوتو نتاعو. التليفون هذايا فيه ان اباري فوتو دو 12 ميجا بيكسل، تصور جوسكا اليو اتش دي. ميم انا جلي يوتيليزي باش نصور دي فيديو كواد اتش دي وهبط مع اليوتيوب، طلعت كاليتي حلوه برشا. دونك لو بوين فور الاول نتاعو هو لاباري فوتو، عنده اباري فوتو فينومينال عالميا، سوا في النهار سوا في الليل، معناتها الضوء طايح ولا مش طايح الكاليتي حلوة على الاخر. لو بوين بوزيتيف الثاني في التليفون هذايا هو الباتري نتاعو، فيه اون باتري دو 3600 ملي امبيرور، معناتها تشد شارج ما تخليكش بان، وقت اللي تستحق التليفون نتاعك تلقاه. اي سورتو الي ادابتي للفاست شارجينغ، معناتها ساعة ونص ساعتين ماكسيموم التليفون يرجع مشارجي 100%. دونك هذه البوان الثاني اللي عجبتني، فيكو انا نستعمل برشا تليفون، نستعمل برشا 4G، دونك مالغري انه نستعمل باور بانك بيان سور ما تيحش بان، مي التليفون هذا عاوني ميم في مي ديبلاسمون ولا في فواياج، يعاون على الاخر، معناتها حتى كان شارجيه يشد الشارج ويتشارجا فيسا. هذا هي البوان فور الثاني. البوان فور الثالث نتاع التليفون هذايا سي كيف ما نقولوا احنا بالدارجه القلب نتاعو، بروسيسور رام بيرفورمانس عالميه. جو نسوي با ان جيمر، مي بارفوا نتغرم هكا جمعتين ثلاثه شهر نلعب جو. فما جو باغ اكزومبل نلعب فيها تو عندي شهرين، سي لو بيبي تان. لو ميم جو جربت على دوتر سمارت فون 2 جيجا دو رام يوكتا كور اكسيتيرا، كي نلانسي هكا فلاش معناتها لي بال باش نلعب كوا، في اللونسمون تاعهم يلاقيو معناتها في الدقيقه يلاقيو 3-4 مرات، معناتها يبوغي كوا، معناتها سي بيرفورمانس ماهيش من سيستم ولا مش حاجه، خاطر جربتها في اكثر من تليفون. في لو جالكسي اس 7 ايدج ما صارت لي حتى مشكله مع حتى جو، اي جو نصبها نلقاها موجوده. هذه البوان فور الثالث نتاعو، معناتها سي معناتها كيف ما نقولوا بلغتنا دبابه، تليفون دبابه. هذوما لي 3 بوين فور نتاع التليفون هذايا. البوين الاخر اللي هو تليفون معناتها اليغون مزيان على الاخر، سورتو لانكورفاسيون نلقاوها على اليمين وعلى اليسار، سي تري اليغون. بدينا بالباهي خاطرنا اوبتيميست، نتعداو لي بوين فيبل اللي لقيتهم في التليفون هذايا. لو بوين فيبل اللي هو معناتها بوين باش نديفلوبيه، تليفون فراجيل، تليفون فراجيل على الاخر. مش معناتها فراجيل، معناتها كي يطيح ينجم يتكسر، معناتها غوريلا جلاس سي تو كل شيء، مي كي يطيح راهو ينجم يتكسر. بعد جمع يوتيليزاسيون طاح من ديستونس نتاع اقل من مترو، تشق لي الكرون من هون، من بعدها بمده وحده طلع لي يمكن بعد بشهر طلع لي في البارتي هذايا ليني موف في الاكران. دخلت سور لي فوروم معناتها سور انترنت، ثبت سي كوا لو بروبليم، نلقاه معناتها موجود عند برشا عباد اخرين، اي سورتو في الجالاكسي اس 7 ايدج، وميم حتى عباد عمرها ما طاح لهم التليفون، وميم حتى من بعد جمع يوتيليزاسيون تطلع لهم هذيك، ما سي معناتها سي نورمال يطلع لهم، ويلزم تبدل الافيشور. معناتها سي با ان بروبليم سوفت، سي ان بروبليم هارد، تبدل الافيشور. دونك ما يقلقنيش انا ليني في الجناب اليمين، ما تقلقش كوميم، جو بو كونتيني كوميم اتيليزي مون سمارت فون. اي سورتو حتى كي تشقق الكرون كله، الحاجه الباهيه فيه انه حتى كي تشق الكرون منه يقعد يخدم، يقعد يفيشي وتكتيل يمشي. من بعد بثلاثة جمعات البوند ولا زوز، من بعد ولا ثلاثة، من بعد ولا أربعة، بديت تتقلق شوية الحكاية. لين نهار قعد نستعمل فيه طفى، اي لافيشور طفى جملة، هزيتو لان ريباراتور قال لي راهو افيشور.
Ben, afficheur باش نصلحو j'ai contacté le SAV Samsung حبيت نصلح الافيشور نلقاه غالي. هذه البوان معناتها اللي نعيبها على لي برودوي سامسونج انهم غاليين برشا. Ben, ok, c'est haut de gamme وتليفون haut de gamme وغالي ويسوى في 2,400,000 وقت اللي خرج اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. مي هذا ما يبررش الغلاء نتاع لي بيس دو ريشانج نتاعو. À l'époque, c'était en mois de janvier, février, je pense. Il était à 960 dinars l'afficheur à Kahou. Je bade l'afficheur, tu bades 960 dinars. Pratiquement, je t'arrête sur mon téléphone. Chez la concurrence, par exemple, les concurrents نتاعها كيف هواوي ولا كيف ابل غاليين زاد les pièces de rechange mais ما يوصلوش للدرجة هذه. معناتها افيشور نتاع ايفون 7 ما يوصلش ل 960 و 1000 دينار. وقتها تصرفت من برا شريت تليفون اوكازيون خدم بيه شكون مكسر الافيشور مكسر ديجا كيف قاعدين نشوف فيه هوني من فوق ومن اللوطه. شريته من عنده بسوم اقل برشا من السوم اللي موجود معناتها في السيرفي سامسونج. Et pour vos informations, même حتى في السيركوي باراليل الافيشور نلقاه غالي. معناتها في المنصف بي الافيشور على نلقاه ب 820 دينار ولا 38 دينار. l'appareil photo avant ما عادش تمشي ولا تمشي فلو معناتها كي تصور بها تصويره لي تري نتاع وجهك ما يخرجوش. مش هزيد باش نصلحو سي افيري انو الكاميرا لافون ضربت وحدها. بدلت الكاميرا لافون وقتها جو بونس دون لي 70 دينار. dernièrement اخر مره يعمل لي فازا كي ما شوكي انه تو سامبلومون قبل الجامعه تعدى الميزاجور. هو ديما يخرج في الميزاجور الحاجه الباهيه فيه انه ديما فيه لي ميزاجور دو سيكوريتي دوبتيميزاسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. جي اكسبتي لا ميزاجور تعديت اكسيتيرا. جامعه من زمان يخدم التليفون فجاه نهار من نهارات قعد في فرشي حل التليفون باش نلعب شوي قبل ما نرقد يتبلانتا يعملوا ديماراج ويتبلانتا في لوغو سامسونج ومن بعد يعاود يتبلانتا في الداونلود مود. هزيتو لسامسونج قالوا لي راهي كارت مير كاو لازم تبدل كارت مير. قلت نمشي نشوف سيركوي باراليل نشوف صلحها لي برا بوتيتر معناتها بطريقه او باخرى ليغال والا إليغال كالروت اكسيتيرا ينجموا يلقاو حل وشيء سي لا كارت مير فوتو. دونك مشيت بدلت لا كارت مير. الكارت مير زاد كي سالت على في سامسونج قالوا لي دون لي 900 دينار. اي فوالا لي تراس نتاع لومبرانت تقلق على الاخر على الاخر سورتو بلا شتوي معناتها نلقاوها سوا في الكرون من تالي سوا من قدام معناتها هاك قاعد نشوف فيه. هذه حاجه تقلق على الاخر. معناتها تليفون تحفون على الاخر بيرفورمون دبابه كيف ما قلت من الاول. مي اعرف راك كان باش تشريه راك يلزمك تخلي على القليله شطر سومو مخبي في البنكه ولا مخبي كيكو باغ باش كي تيحلف بوان باش تصلحو بيه. تو سامبلومون سامسونج معناتها عارفه الشيء هذايا وتعطي في كارت بريفيليج مع كل تليفون جديد تلانسيه ديغون لي 6 بروميير موا مع الغارانتي خاطر تعرف انه لي بيس دو ريشانج غاليين او دولا دو 6 موا تتحمل مسؤوليتك. دونك هذه الروتور اكسبيريونس نتاعي حبيت نشاركها معكم. كان عندكم دي بان صارولكم في الاس 7 اتش نجموا تحطوهم لنا في لي كومونتير تحت الفيديو. كان عندكم تساؤلات ولا اي حاجه اخرى زادت نجم تحطوها في الفيديو من اللوطه. ما تنساوش تعملوا سابوني للشان. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. نتقابلوا الجمعه الجايه في فيديو جديد نتاع انبوكسينغ المره هذيا مش نتاع روتور اكسبيريونس. هذا كل شيء بالنسبه لي في تك نيوز. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. نتقابلوا الجمعه الجايه في الامان وباي باي.